سمي بسم الله. يلا سعودي انقر سم. حبيبي لكن انا تعطيني جاسم شنو انت طب السياره الى الموسيقى ما يطفى وين شكل بعد شلون طب السيارة شلونه تمام. جاسم شنو الموضوع؟ شنو الموضوع؟ شنو؟ سمع صوت المحرك؟ اي ما اسمع صوت المحرك لانه الاغنيه عاليه. اي بعد شو تريد؟ انت شو تريد؟ انت اهم شيء ما تسمع صوت المحرك. شديت لك كل سماعه الكبر ابعد كل شيء ما تسمع. زين هذا صوت ما له نصي. ما ينصى هذا وين السويتش يا عيني. يلا توكل خالي خلي شغلها بعد مره ثانيه. لك لا عيب من الناس عيب بابا عيب. يلا توكل